السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ دوستو، جب نیا مہینہ شروع ہو جاتا ہے، نیا سال شروع ہوتا ہے، تو صحابہ کرام یہ دعا ایک دوسرے کو سکھایا کرتے تھے۔ اس کے اندر بہت ہی افادیت ہے۔ آپ ہر چیز سے، ہر بلا سے، جادو سے، جنات سے، شیاطینی چیزوں سے، نظر بد سے، حسد سے، دشمنوں سے، آپ ہر چیز سے محفوظ ہو جاتے ہیں، اللہ کی حفاظت میں آ جاتے ہیں۔ دوستو، جب نیا سال شروع ہو، چونکہ مسلمانوں کا جو نیا سال ہوتا ہے وہ محرم سے شروع ہوتا ہے، یہ محرم سے نیا سال شروع ہونے والا ہے کل سے انشاءاللہ۔ تو آپ یہ دعا خود بھی پڑھیں، دوسروں کو بھی آگے یہ شیئر کر دیں کہ دوسرے بھی پڑھیں۔ آپ خود پڑھ سکتے ہیں تو خود پڑھیں، نہیں تو یہ میری تلاوت لگا کر اس کو فوکس کے ساتھ اچھی طرح توجہ سے سنیں۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کی زندگی میں امن دے گی، آپ کے اوپر جادو، جنات، کسی چیز کا اگر اثر ہوگا وہ ختم ہو جائے گا، اور اگلا سال جو ہوگا وہ آپ محفوظ ہو جائیں گے کہ کوئی چیزیں آپ کے اوپر عمل نہیں کریں گی۔ یہ آپ نے ہر نماز کے بعد کوشش کرنی ہے کہ ایک دفعہ ضرور سن لیا کریں، نہیں تو صبح و شام آپ نے ضرور سننا ہے۔ اور جب کوئی نیا مہینہ شروع ہو، چاند کا مہینہ، اس وقت بھی آپ یہ 2-3 دن، نئے چاند چڑھتے 2-3 دن آپ اس کو سنتے رہیں۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کو ہر بلا سے، ہر مصیبت سے، ہر آزمائش سے محفوظ رکھے گی۔ آپ کی زندگی میں، آپ کی صحت میں، آپ کی دولت میں، آپ کے پیار میں، آپ کے رشتوں میں اللہ کی ذات برکت عطا فرمائے گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخلنا علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔ اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجواز من الشيطان۔
اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان اللهم ادخل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والرضوان من الرحمن وجواز من الشيطان یا اللہ اس نئے سال یا نئے مہینے کو ہم پر امن اور ایمان کے ساتھ سلامتی اور اسلام کے ساتھ اور رحمان کی خوشنودی کے ساتھ اور شیطان سے حفاظت کے ساتھ داخل فرما یا اللہ اس نئے سال یا نئے مہینے کو ہم پر امن اور ایمان کے ساتھ سلامتی اور اسلام کے ساتھ اور رحمان کی خوشنودی کے ساتھ اور شیطان سے حفاظت کے ساتھ داخل فرما یا اللہ اس نئے سال یا نئے مہینے کو ہم پر امن اور ایمان کے ساتھ سلامتی اور اسلام کے ساتھ اور رحمان کی خوشنودی کے ساتھ اور شیطان سے حفاظت کے ساتھ داخل فرما